يا خاوتي نقول لكم الحقيقة تاع الغربة، نقول لكم ولا لا؟ والله ما لا يديك ال train ويجيبك ال train، يديك ال train على الصباح ويرجعك في الليل، تقعد غير تخدم وتهمبر كالحمار. C'est bon، هذه هي الحقيقة يا خاوتي اللي ما حبوش يقولوها لكم. تقعد غير تهمبر برك وتقعد تجري برك، هذه هي الغربة. هاني درك راني ضارب l'aller، هاني درك راني في ال retour، درك راني مروح. راكم تشوفوني ديما نحكي معاكم ونقصر معاكم، تقولوا هذا وقد هذا، وكاين même الناس تجيني في les commentaires تقول لي روح تخدم. روح عيش حياتي يا خويا، روح عيش حياتي برك، انتيا وقف لفمك. لكن انت اللي عندك الوقت اللي تكومونتي لي تقولي روح تخدم.